بتحبوا إلكن شو بتعمل هالأمورة؟ كيف بتقضي يومها معنا هالشطورة؟ بتحبوا إلكن شو بتعمل هالأمورة؟ كيف بتقضي يومها معنا هالشطورة؟ ولا شو بتحبوا أحكي قولولي عن؟ تصحى قوام ترتب تختها وعبكير، تغسل وشها بدري وتضحك للعصافير، تفطر وما تنسى حليماتها مهما يصير، تبوس امها وعمدرستها دغري تطير. ولا شو بتحبوا احكي قولولي عن؟ وبتحبوا الكن شو بتعمل هالأمورة؟ كيف بتقضي يومها معنا هالشطورة؟ بتحبوا الكن شو بتعمل هالأمورة؟ كيف بتقضي يومها معنا هالشطورة؟ ولا شو بتحبوا احكي قولولي عن؟ تقعد منتبهة لدروسها في مدرستها، دايما تسمع شو ما بتحكي لمعلمتها، وقت الدرس تركز ما بتضيع وقتها، لما بتلعب ابدا ما بتأذي صاحبتها. ولا شو بتحبوا احكي قولولي عن؟ بتحبوا الكن شو بتعمل هالأمورة؟ كيف بتقضي يومها معنا هالشطورة؟ قولولي بتحبوا الكن شو بتعمل هالأمورة؟ كيف بتقضي يومها معنا هالشطورة؟ ولا شو بتحبوا احكي قولولي عن؟ وقت اللي بترجع عالبيت بتحضن بابا، على غرفتها بسرعة تبدل دغري تيابها، بعد الأكل تحل الواجب وتقرا كتابها، ما بتتأخر وقت النوم حبيبة بابا. ولا شو بتحبوا أحكي قولولي عن؟ وبتحبوا إلكن شو بتعمل هالأمورة؟ كيف بتقضي يومها معنا هالشطورة؟ بتحبوا إلكن شو بتعمل هالأمورة؟ كيف بتقضي يومها معنا هالشطورة؟ ولا شو بتحبوا أحكي قولولي عن نينو؟ ولا شو بتحبوا أحكي قولولي عن؟ وبتحبوا إلكن شو بتعمل هالأمورة؟ كيف بتقضي يومها معنا هالشطورة؟ بتحبوا إلكن شو بتعمل هالأمورة؟ كيف بتقضي يومها معنا هالشطورة؟ ولا شو بتحبوا أحكي قولولي عن؟